انت اخذت مني هلا شوي، ولكن انت المقاتل بكره. انا اذا بدي اشيل بشيل باروده وحده اكثر. اما عندي شباب مثلا عندي 100 واحد شايلين بويري، اذا بعلمهم يشيلوا شلون يشيلوا هالباروده كانه صرت انا 100 واحد. عند اللي المقاتل هو بيطور الشيء الموجود على ارض المعركة. شايف؟ هون بيصير شو؟ هون بيصير الشيء اسمه نوعية، وشيء اسمه افضلية، وشيء اسمه تحقيق النصر ان شاء الله باقل الخسائر. ماشي؟ نرجع بنعيدها يا ابو جندل. برجع هلا، انت فهمت علي؟ مين اللي بالمعركة بده يقتل؟ انا ولا انت؟ انت. هلا مدرب كرة القدم بيصير بيشرح للاعبين وكذا وهيك مثلي هلا، عرفت؟ اما عندي نزلوا على ارض الملعب مين اللي بيلعب؟ مين اللي عم يلعب؟ اللاعب. اللاعب هو اللي عم يلعب، ما هو المدرب. اللاعب هو اللي بده يلعب هو.